بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جاء في الصحيح من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا، نسأل الله العافية. ففي هذا الحديث يا أحبتي أرشدنا رسولنا صلى الله عليه وسلم إلى باب عظيم من أبواب الخير، لم يجعله في أمر واحد بل جعله مطلقا للخير كله، فقال: عليكم بالصدق، فإن أتى بأداة التوكيد، فإن الصدق يهدي إلى البر. والبر يا رعاكم الله هي كلمة عامة لكل خير، فاعلم كما قال رسولك أن الصدق يهديك ويوفقك إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. ثم قال: وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق، إذن في مجاهدة للنفس، يتحرى الصدق، ولكن ما الثمرة؟ قال: وما زال يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، التي هي الدرجة العلى التي قدمها الله على الشهداء وعلى الصالحين، كما قال الله جل وعلا: ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، فقدمهم على الشهداء وعلى الصالحين، إذ لا يكون شهيد في سبيل الله إلا لابد أن يكون صادقا، ولن يكون العبد صالحا إلا لابد أن يكون صادقا مع الله جل وعلا. ثم بعد ذلك حذرنا رسولنا الذي أرسله الله رحمة للعالمين فقال: وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور. اعلم يا رعاك الله بأن كل باب أو يعني كل فجور فلا بد أن فيه هذا الباب الذي حذرنا منه الرسول، ألا وهو الكذب. فحذرك الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. ثم قال: وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب والعياذ بالله عند الله جل وعلا كذابا، يكتب عند الله جل وعلا كذابا. بل إن حتى رسولنا صلى الله عليه وسلم حذر من الكذب وأوعد، قال: أنا زعيم ببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب ولو كان مازحا، لأن الكذب مذموم، ويعني أمر كما جاء في بعض الأثر أن الرسول صلى الله عليه وسلم سئل قال: هل يكون المؤمن كذابا؟ قال: لا. فإذن عليكم باتباع هذا المنهج النبوي السوي القويم ومجاهدة النفس حتى تكون صديقا عند الله جل وعلا. وقد أوصانا الله جل وعلا بالصدق كما قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه ورحمته التي وسعت كل شيء أن يجعلنا وإياكم من الصديقين، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.